السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديال الأناليز ديالنا فيما يخص الناس ديال لا فونكسيون. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لا فونكسيون كوسيكونت إيبربوليك، ثم غادي نشوفو لو انفيرس ديالها وهي لا فونكسيون أرغيومون كوسيكونت إيبربوليك. ألوغ كنعرفو أن كوسيكونت إيبربوليك هي كوسيكونت ايبربوليك دو اكس اش كتساوي المقلوب ديال اش ديال سينوس ايبربوليك دو اكس. صافي ركز معايا، دونك هادشي خاص تكون ضابطو. اشنو كيساوي لنا؟ كنعرفوا ان سينوس ايبربوليك دو اكس فانه كتساوي لنا اكسبونونسي اكس ناقص اكسبونونسي موان اكس على دو، المقلوب ديالها دونك غتقلب يعني جوج مقسومه على اكسبونونسي اكس ناقص اكسبونونسي موان اكس. سي بيان. دابا من هنا نقدروا نجبدوا بزاف د المعلومات، من بينها الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون كوسيكونت ايبربوليك. مزيان. الوغ الدومين ديفينيسيون ديال كوسيكونت ايبربوليك وهو ان هذا خاصو يكون كيخالف لنا الصفر، يعني اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس خاصو يخالف لنا الصفر. يعني هذا كي امبليكي ان اكسبونونسيال اكس فانه خاصو يخالف لنا اكسبونونسيال موان اكس. الا دخلنا الان مع الان هذا كيكاف ان اكس خاصو يخالف لنا موان اكس. فوقاش هادو غادي تختلفوا؟ سي سولمون سي كانت عندنا اكس كتخالف لنا زيرو، يعني اكس خاصها تخالف زيرو. يعني الدومين ديفينيسيون ديال هادو فانه بوغ توت اكس كينتمي لنا الار الا اش الا صفر. مزيان هكاك. دونك ار الا صفر نقدروا نكتبوا هاد الكتابه ار الا صفر بحال هكا. نقدروا نكتبوا هاد الكتابه ار الا صفر. نقدروا نكتبوا هاد الكتابه ار ايطوال، يعني ار حيدنا لها الصفر. وكاين عاوتاني الا بغينا نكتبوها بحال هكا موان لانفيني زيرو، دونك ما دخلناش زيرو، زيرو بلس لانفيني. صافي سي تري بيان. دونك هادشي خاصنا نكونوا ضابطين. الوغ نمشيو دابا غادي نشوفو. دابا حددنا لونسومبل دو ديبار، يعني انسومبل دو دومين ديفينيسيون ديالنا. دابا غادي نحسبو الايماج، يعني انسومبل دو اريفي. دونك انسومبل دو اريفي وهو الايماج ديال لا فونكسيون ديالنا. دونك كيما كنشوفو ان هذا اوفير، دونك نحسبو لها لا ليميت ونشوفو. الوغ عندنا ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اش ديال كوسيكونت كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. اشنو كتساوينا؟ كتساوينا لا ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال كوسيكونت يعني جوج على اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس ايكال شحال؟ تبع معايا. عندنا الليميت في الموان لانفيني ها انت ديال اكسبونونسيال موان لانفيني فاش كيساوي زيرو. متفق معايا؟ مزيان. وعندنا اكسبونونسيال حيت كنعوضوها بلوس لانفيني كتساوي بلوس لانفيني. سي تري بيان. دونك حنايا غادي نعوضوها بموان لانفيني تعطينا زيرو، يعني هادي مشات لنا زيرو وهادي لاش مشات لنا بلوس لانفيني. دونك بلوس لانفيني مع الموان يعني موان لانفيني. دونك جوج على الموان لانفيني اش غتعطيك؟ غتعطيك زيرو موان. مزيان، يعني غتعطينا زيرو. صافي. دونك هادي خاصية نقدرو نحطوها هنايا، يعني لا ليميت ديال كوسيكونت البيربوليك دو اكس حيث اكس طون فيغ الموان لانفيني فإنه اكزاكتومون زيرو. الوغ يعني زيرو موان، حيت كنقولو زيرو موان يعني إلا جينا نشوفو الرسم ديالها أجي نرسموها هنايا. الوغ زيرو موان يعني أنها لاش ماشي هي قلنا الموان لانفيني، ها هي موان لانفيني ياك. لاش ماشي زيرو موان يعني تحسن، يعني كتقرب بحال هكا زيرو موان. مزيان. اجي دابا نحسبو لا ليميت، حسبنا في زيرو موان نجي نحسبو في صفر. صفر. الوغ لا ليميت دو اكس طون فيغ زيرو، دونك دغوات و غوش اكسيتيرا نحسبوهم بجوج، نحسبو في دغوات و في غوش. الوغ دابا نحسبو ماشي هكا يعني غوش. سي تري بيان. ديال اش؟ ديال لو ارك ديال كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. اشنو كيساوي لنا؟ يعني نحسبو لا ليميت في الصفر. ها انت الصفر هنا اكسبونونسيال صفر يعطينا واحد، اكسبونونسيال موان صفر واحد، واحد ناقص واحد صفر. صفر اش؟ صفر موان، يعني واحد على صفر موان شنو كيساوي لنا؟ موان لانفيني. هاكاك. يعني ها هي الموان لانفيني لاش غادية. صافي ها هي موان لانفيني. مزيان. حنا دابا الصفر موان، شكون هو موان؟ يعني من جي يعني اغوش، يعني هادي تكون بحال هكا الرسم ديالها. لا ميم شوز هنايا راه تكون الرسم ديالها هكا الا حسبنا لا ليميت. هانتوما دونك هادي شحال قلنا؟ عطاتنا موان لانفيني. صافي غادي نحطوها هنا. دونك لا ليميت ديال كوسيكونت بيربوليك دو اكس
حيث x tend vers 0 moins فإنها كتساوي لنا موان لانفيني. إلا حسبنا لا ليميت ديال x tend vers plus لانفيني هي plus لانفيني لاش غادية لزيرو، كوسيكونت h de x حتى هي تمشي لنا لزيرو، بينما لا ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال كوسيكونت ايبربوليك دو x ها هي غادية لزيرو، فين راها زيرو بلس، يعني من هاد الجهة هادي غادية لاش لبلوس لانفيني، لبلوس لانفيني. سي تري بيان. اجي نتاكدو دونك الا كانت صفر بلس ها هي صفر بلس، غنعوضو هنا صفر مع صفر تعطيك زيرو، يعني زيرو بلس جوج على زيرو بلس يعني بلس لانفيني. سي تري بيان. الا عوضناها بلس لانفيني الوغ غنشوفو غنعوضو هادي بلس لانفيني يعني تعطينا بلس لانفيني ناقص موان لانفيني يعني زيرو، هادي تمشي لزيرو، يعني بلس لانفيني ناقص زيرو يعني بلس لانفيني، جوج على بلس لانفيني يعني زيرو بلس، يعني زيرو بلس. سي تري بيان، زيرو بلس يعني من هادشي. دونك ها الرسم ديالنا هذا هو الجرافيك ديال كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. ركز معايا، يعني هو ما عرفاش فاش في الزيرو. سي تري بيان، سي بيان. نمحيو ونكملو دابا. دونك حنا حددنا الدومين ديفينيسيون ديالنا وهو ار الا صفر، و الايماج ديال الدومين ديفينيسيون ديالنا حتى هو اللي حطينا الايماج الا صفر، يعني ار الا صفر. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو لا فونكسيون ديالنا واش بير ولا امبير اكسيتيرا. الوغ عندنا كوسيكونت ايبربوليك دو اكس غنعوضوها بموان اكس. اول حاجه كما قلنا هاد الموان اكس خاصو يكون كينتمي للدومين ديفينيسيون ديال كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. عندنا اش؟ عندنا ان اكس كينتمي، شكون هو المجال؟ هو هذا، هو ار الا زيرو، ولا نديرو ار ايطوال. صافي ار ايطوال. سي تري بيان. هذا كي امبليك انه موان اكس حتى هو غادي ينتمي لنا لار ايطوال. صافي الا خديتي هنا 5 موان 5 راه كينتمي لار ايطوال، 6 موان 6 راه كينتمي لار ايطوال اكسيتيرا. الوغ يعني هادي كينتمي، يعني عندنا الحق اننا نحسبو الايماج. سي تري بيان. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا جوج على اكسبونونسيال بلاصه اكس غنروبلاسيها بناقص اكس، ناقص اكس ناقص اكسبونونسيال زائد اكس. متفق معايا؟ مزيان. اش كتساوي لنا؟ الا عملنا هنا بالناقص تعطيك ناقص جوج، نعملو بالناقص هنا وغادي تولي عندنا دونك الا عملنا بالناقص هنايا، هنا عملنا بالناقص هنا، نعملو بالناقص ها هي، غيولي عندنا ناقص هنا وزائد هنايا. مزيان. سبقنا هادي الزائد يعني اكسبونونسيال اكس، وهادي ناقص اكسبونونسيال موان اكس. دونك هادي اكزاكتومون هي موان، ها الموان وجوج اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس هي هادي هي كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. يعني مالها؟ يعني انها امبير، يعني لا فونكسيون ديالنا مالها اي امبير. سي تري بيان. لا فونكسيون ديالنا اي امبير، غادي نكتبوها هنا امبير. سي تري بيان. الوغ نكملو دابا. غادي نشوفو لا غولاسيون الاشتقاق. نشوفو الاشتقاق ديالنا. عندنا ان كوسيكونت ايبربوليك دو اكس، الاشتقاق ديالها شنو كيساوينا؟ كيساوينا الاشتقاق ديال واحد على سينوس ايبربوليك دو اكس. سي تري بيان. اشنو كتساوينا؟ يعني اشتقاق، يعني تعطينا موان ديال الاشتقاق ديال سينوس ايبربوليك دو اكس ياك مقسومه على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري. مزيان. الاشتقاق ديال سينوس هي كوسينوس ايبربوليك دو اكس. مزيان. ما نساوش هاد الموان اللي عندنا هنايا مقسومه على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري. سي تري بيان. هادي نقدروا نفرقوها، يعني شنو كتساوي ناقص كوسينوس ايبربوليك دو اكس مقسومه على سينوس ايبربوليك دو اكس فوا واحد على سينوس ايبربوليك دو اكس. مزيان. كوسينوس ايبربوليك دو اكس مقسومه على سينوس ايبربوليك دو اكس يعني اش؟ يعني كوتونجونت. صافي، لانها مقلوب ديال طونجونت، كوتونجونت، يعني غتعطينا موان كوتونجونت اش دو اكس ايبربوليك. دونك غادي نطرقوها في حصص جايين وغادي نضبطوها مزيان. كوتونجونت ايبربوليك دو اكس فوا اش؟ فوا المقلوب ديال السينوس ايبربوليك هي كوسيكونت، يعني كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. سي تري بيان. دونك هذا هو لا ديريفي ديالنا كما كتشوفوا، يعني موان كوتونجونت ايبربوليك دو اكس فوا
كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. سي تري بيان. الوغ هاد الاشتقاق حنا ضبطناه. دابا غادي نشوفو دونك دابا غادي نشوفو اخر حاجه وهي لا فونكسيون ريسيبروك. صافي. ولا نقدروا بعدا نشوفو ندرسو التغيرات. الا بغيت درس التغيرات شنو قلنا انه كوسيكونت، ها هي كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. الا درنا لها اشتقاق بغينا نشوفو طابلو دو فارياسيون اكسيتيرا، يعني قلنا كتساوي موان كوسينوس ايبربوليك دو اكس على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري. ياك بعدا سي تري بيان. اشنو عندنا؟ هادي بوزيتيف، مزيان. هادي كوسينوس ايبربوليك بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كنعرفوا ان كوسينوس ايبربوليك دو اكس مالها سي تري بيان. معرفه مناش؟ معرفه من ال طون فيغ اش طون فيغ واحد بلوس لانفيني. يعني اش؟ يعني ديما الايماج كيكون بوزيتيف، يعني ان هذه بوزيتيف، يعني ان سي اش دو اكس فانها ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. يعني هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف، وهذه يعني هذه مالها ستريكتومون نيجاتيف. يعني اش؟ يعني لا فونكسيون ديالنا اي ستريكتومون كرواسون. صافي. عفوا ستريكتومون ديكرواسون. يعني لا فونكسيون ديالنا ستريكتومون ديكرواسون. اي كونتيني يعني انها مالها؟ يعني انها بيجيكتيف. صافي. مزيان. الوغ نمحيو هادشي، يعني حيت كنقولو بيجيكتيف يعني انها ادمي ان فونكسيون ريسيبروك. مزيان. هاكاك. الوغ نمحيو هادشي. دابا قلنا ان لا فونكسيون ديالنا مالها ستريكتومون مالها ديكرواسون. ديكرواسون تنازليه، وهنا تنازليه سور اش؟ سور ار ايطوال صفر ما دار. تبع معايا. دونك ستريكتومون يعني ان لا فونكسيون ديالنا هي كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. كوسيكونت ايبربوليك معرفه مناش؟ من ار ايطوال طون فيغ ار ايطوال. ياك. وقلنا ان هذه مالها ستريكتومون ديكرواسونت اي كونتيني، يعني انها ادمي ان فونكسيون ريسيبروك. دونك هذه سي ادمي، يعني انها ادمي ان فونكسيون ريسيبروك هي لو ارغيومون كوسيكونت ايبربوليك. يعني المقلوب ديال هذا، الا قلبنا هذا تبقى لا ميم شوز. ها ار ايطوال طون فيغ ار ايطوال، وهنايا اكس، وهنا الايماج ديال لو ارغيومون كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. سي تري بيان. يعني الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ارغيومون كوسيكونت ايبربوليك دو اكس وهو ار ايطوال. لا ميم شوز الايماج ديالها حتى هو، يعني لونسومبل دو اريفي حتى هو ار ايطوال. سي بيان. الرسم ديالو لا ميم شوز تقريبا بحال هكا. صافي. غنديرو موان سان. سي بيان. هذا هو الرسم ديال لو انفيرس ديال كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. سي تري بيان. الوغ نمحيو ونكملو الكور ديالنا. الوغ دابا نشوفو اهم حاجه شكون هو، هي انه لو ارغيومون، هي لو ارغيومون كوسيكونت دو اكس اكزاكتومون كتساوي لنا الالين ديال واحد على اكس زائد غاسين دو واحد زائد اكس أس اثنان على لو فالور ابسولي، لا فالور ابسولي دو اكس، حيث ان اكس كتخالف لنا الزيرو. سي تري بيان. الوغ نحاولو نديمونطريو عليها كيما العاده. باش نديمونطريو على هادي نكتبو اون بوز y ايكال لو ارغيومون كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. صافي. هذه هي اللي تبسيط باش اننا نبسطو المسائل ديالنا. كنعرفوا ان نخدموا ديك العلاقه ديال اف موان زان ديال اف دو اكس ايكال اش ايكال اكس، وكنعرفوا ان اف ديال اف موان زان دو اكس ايكال اش ايكال اكس. كيما كان هاد اكس ابارتيان ا ما كاينش المشكل. الوغ هنايا لا ميم شوز، يعني انه هاد ايكريك الا درنا هاد البروبريتي، يعني درنا كوسي كونت ايبربوليك دو ايكريك، فإن شنو تساوينا؟ تساوينا اكس. علاش؟ لأن كوسيكونت ايبربوليك شكون هو ايكريك؟ هو لو ارغيومون كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. يعني طبقنا هاد البروبريتي، ها هي اف وهادي اف موان زان، يعني كتساوينا اكزاكتومون اكس. سي تري بيان. يعني كتساوينا اكس
هاكاك. اشنو قلنا حنا في الكور؟ قلنا ان كوسيكونت ايبربوليك دو ايكغيك ها هي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج، يعني هذه كتساوي لنا جوج مقسومه على اكسبونونسيال اكس اللي عندنا هنايا. حنا عندنا ايكغيك يعني اكسبونونسيال ايكغيك ياك ناقص اكسبونونسيال موان ايكغيك. سي تري بيان. دونك بهادي غادي نخدم نحاول نجبد ايكغيك، يعني نحاول نشار اكسيتيرا باش نجبد ايكغيك ديالي. الوغ غادي دونك عندي هنايا اكس، هادي اكس غندير المقلوب ديالها يعني واحد على اكس فإنها كتساوي لنا جوج على اكسبونونسيال إيكغيك ناقص اكسبونونسيال موان إيكغيك. مزيان. دونك هادي كتكافئنا هاد اكس نجيبها لهنا، يعني غتعطينا جوج، غتعطينا جوج على اكسبونونسيال إيكغيك ناقص اكسبونونسيال موان إيكغيك. هادي إلا جبنا لهنا تعطيك ناقص واحد على اكس. مزيان. اش كتساوينا؟ كتساوينا زيرو. سي تري بيان. الوغ نحاول انني دونك هادي قلبناها، عفوا دابا هادي قلبتها وما قلبتش الاخرى. شوف دابا هاد اكس هادي قلبناها، دونك هادي حتى هي خاصها تقلب، يعني تولي اكسبونونسيال ايكغيك ناقص اكسبونونسيال موان ايكغيك على جوج. داكشي كنشوف. سي تري بيان. هاد جوج غنضربها هنايا يعني غتولي لنا فوا دو هنايا. صافي مزيان. دونك دابا نقدرو نجيبو هادي لهنا، يعني هادي كتيكيفالي لنا انه اكسبونونسيال إيكغيك ناقص اكسبونونسيال موان إيكغيك، وهادي جبناها لهنا يعني موان جوج على إكس. اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا زيرو. سي تري بيان. الوغ هادي إلا بغينا نطريو عليها يعني غادي نضربو في اكسبونونسيال إيكغيك، يعني إلا ضربنا هنايا تبع معايا غنضرب في هاد الطرف بإكسبونونسيال إيكغيك، وهنايا غادي نضرب فاش؟ في اكسبونونسيال إيكغيك، يعني بحال ما درنا والو. متفق معايا؟ مزيان. اجي نشرو اكسبونونسيال إيكغيك في هادي يعني اكسبونونسيال جوج إيكغيك. مزيان. ناقص اكسبونونسيال إيكغيك ياك في هادي، يعني هادي زائد هادي يعني ناقص اكسبونونسيال إيكغيك، يعني شحال كتساوي لنا اكسبونونسيال زيرو؟ يعني كتساوي لنا واحد، يعني هادي في هادي غتعطينا واحد. ركز معايا، هادي في هادي يعني غتعطيك ناقص جوج اكسبونونسيال إيكغيك على اكس. مزيان. الوغ اشنو كتساوي لنا؟ اكسبونونسيال في الصفر يعني صفر. سي تري بيان. نحاول انني نجبد معادله من الدرجه الثانيه. صافي. يعني هادي تكتب الى جينا رتبناها غتكتب على شكل اكسبونونسيال إيكغيك او كاري، يعني هادي نقدرو نهزوها او كاري ناقص جوج على اكس اكسبونونسيال إيكغيك ناقص واحد. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا زيرو. دونك دابا نقدرو نجبدو إيكغيك. صافي. سي تري بيان. يعني هنايا ولا نكتبو هنايا اون ابوز، ها هي اون ابوز تي، ها هي تي ايكال اكسبونونسيال إيكغيك. مزيان. فإنها كتكافئنا تي او كاري ناقص جوج على اكس تي ناقص واحد كتساوي لنا زيرو. دونك دابا نقدرو نجبدو تي، حيت نجبدو تي غنقدرو نجبدو إيكغيك. صافي. إجا نجبدو تي باش بدلتا، غنحسبو دلتا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي أس اثنان. ها بي أس اثنان يعني ربعة إكس أس اثنان ناقص ربعة فاش في في واحد في سي في ناقص واحد. مزيان. يعني هذا مع هذا يعني غتعطيك زائد، دونك دلتا مالها ستريكتومون بوزيتيف، يعني عنده حلين. الحل الاول وهو تي ان، نسميوه تي ان. اش كيساوي لنا؟ الحل الاول نجمعوهم بجوج، حل ان و دو نجمعوهم بجوج، وهي ناقص بي يعني جوج على اكس ياك زائد الناقص الحلين، يعني كيكون واحد زائد واحد ناقص ديال غاسين دو دلتا ديال هذا، يعني ربعة إكس أس اثنان زائد ربعة. هنا نقدرو نعملو بربعة ونخرجوها، دونك شحال هتساوي لنا؟ مقسومة على اش منساوش؟ على جوج جوج شكون هو هو واحد، يعني مقسومة على جوج. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج على إكس دونك زائد ولا ناقص ديال هذا إلا عملناها تخرج لنا جوج غاسين ديال اش ديال واحد على إكس أس اثنان زائد واحد. دونك هنا عملنا بربعة وربعة خرجات، يعني بقات ولات جوج. سي تري بيان. مقسوم على جوج غتمشي مع هادو. سي تري بيان. الوغ نكملو. دونك شنو كتساوي لنا؟
دونك كتساوي 1 على إكس زائد ولا ناقص لو غاسين ديال 1 على إكس أس 2 زائد 1. سي تخي بيان. الوغ تبع معايا اشنو عندنا هنايا؟ شكون هي تي؟ تي اكزاكتومون هي اكسبونونسيال إيكغيك، ياك بعدا تي هي اكسبونونسيال إيكغيك، وكنعرفو أن اكسبونونسيال إيكغيك هاد تي راه هي اكسبونونسيال إيكغيك، وكنعرفو حيت قلنا اون بوز تي إيكال اكسبونونسيال، وكنعرفو أن اكسبونونسيال إيكغيك مالها بوزيتيف، يعني أن اكسبونونسيال إيكغيك مالها اي بوزيتيف، يعني تي مالو بوزيتيف، يعني الحل اللي غادي نلقاو خاصو يكون بوزيتيف، دونك هذا مالو خاصو يكون بوزيتيف. مزيان. باش يكون بوزيتيف هذا كنعرفو اشنو كنلاحظو، اشنو عندنا هنا؟ 1 على اكس او كاري، يعني هي هادي وزدنا لها واحد، يعني انه قلنا عندنا ان 1 على اكس مالو اصغر قطعان من لو غاسين ديال 1 على اكس اس 2 زائد 1. علاش؟ الا قلنا افترضنا ان هاد الواحد ما كاينش غتعطيك هادي هي هادي كيتساوي، دونك نديرو اكبر وتساوي صافي. المهم انه هذا مالو باش يكون بوزيتيف خاصو يكون عندنا البلوس هنايا. علاش لان هذا اكبر من دا. صافي سي تري بيان. وهي راه اكبر قطعا ماشي وتساوي، راه تكون اكبر قطعا، اصغر قطعان 1 على اكس اصغر قطعان من لو غاسين ديال 1 على اكس او كاري زائد 1. سي تري بيان. دونك هادي غتكون بوزيتيف، داكشي علاش ضروري هاد الموان يتحيد. علاش؟ لان هادي كبيره على هادي، الا كان الموان دونك هادي مع هادي تعطينا سالب، وهادشي كيخالف القاعده ديال ليكسبونونسيال. كنعرفوا ان اكسبونونسيال توجور بوزيتيف، اكسبونونسيال اكس فانه توجور بوزيتيف. سي تري بيان. دونك حنا جبدنا نكتبوها هنايا، ايوا هادشي. الوغ اشنو قلنا؟ جبدنا تي. شكون هي تي؟ قلنا هي اكسبونونسيال إيكغيك، يعني اكسبونونسيال إيكغيك شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1 على اكس بلوس لو غاسين ديال 1 على اكس أس 2 زائد 1. مزيان. الوغ حنا بغينا إيكغيك، يعني ندخلو الإلين هنا والإلين هنايا. الوغ ولكن صبر، عندنا الإلين ديال اكسبونونسيال إيكغيك اش كيساوي لنا؟ غندخلو الإلين هنايا. دونك قبل ما ندخلو الإلين نحاولو نردو على هاد الكتابة هادي. صافي قبل ما ندخلو الإلين نحاولو نردو على هاد الكتابة. يعني هادي شنو كتساوي لنا؟ 1 على إكس، هادي إلا وحدنا المقام غتعطيك لو غاسين ديال اش؟ ديال 1 زائد إكس أس 2 على إكس أس 2. متفق معايا؟ وحدنا المقام. الوغ هاد الغاسين نقدرو نفرقوه، يعني غاسين ديال الفوق ها هو وغاسين ديال التحت. مزيان. كنعرفو ان غاسين ديال اكس اس 2 كيساوي القيمه المطلقه د اكس. صافي، يعني الا حيدنا هذا غتولي القيمه المطلقه د اكس. سي تري بيان. الوغ باش ندخلو الغاسين هنايا غادي نلقاو مشكله. هاد اكس هذا دونك الا كان سالب، لان حنا عندنا اكس لاش كينتمي اكس؟ عندنا ان اكس كينتمي لار، ياك؟ مزيان. يعني وهنا قيمة، دونك هنايا توجور غتكون هادي بوزيتيف، توجور بوزيتيف. علاش؟ واخا يكون اكس نيجاتيف هذا ديما غادي يكون كبير على هذا، وهذا توجور بوزيتيف. داكشي علاش درنا وهنا قيمة المطلقة، دونك هذا توجور بوزيتيف. صافي، يعني نقدروا ندخلو الالين. سي تري بيان. دونك الالين ديال اكسبونسيال إيكغيك كيساوي لنا إيكغيك كيساوي لنا الالين ديال 1 على إكس زائد غاسين د 1 زائد إكس أو كاري القيمة المطلقة د إكس. الوغ علاش دخلنا الالين هنايا؟ لأن هذا مالو ستريكتومون بوزيتيف. علاش ستريكتومون بوزيتيف؟ لأن واخا إكس يكون سالب هنايا غادي يكون مالو موجب. صافي، وهنا اكزاكتومون عندنا موجب أصلا إكس أس 2، يعني هنايا هذا راه كبر من 1، يعني هذا نورمالمون راه أكبر من هذا. صافي، واخا يكون هذا سالب فإن هذا الموجب راه كبر من هذا السالب، دونك راه توجور بوزيتيف، يعني هذا دائما بوزيتيف. داكشي علاش دخلنا الالين. سي تري بيان. دونك هنايا نقدروا اننا دابا نقولوا ان ايكغيك اشنو قلنا؟ اون بوز ايكغيك وهي لو ارغيمون
كوسيكونت ايبربوليك دو اكس، فإنها اكزاكتومون كتساوي لنا الالين ديال واحد على اكس زائد لو غاسين دو واحد زائد اكس أس 2 في القيمة المطلقة د اكس. مزيان. وقلنا لتحت امبوسيبل يساوي الصفر. صافي، يعني اكس خاصو ضروري يخالف لنا الزيرو. ما تنساوش هاد الشرط هذا. احنا ديمونطرينا على لا غولاسيون زويبون. صافي، مزيان، راه مهم بزاف. الوغ نمحيو دابا ونشوفو دابا الاشتقاق. كيفاش نحسبو الاشتقاق؟ شي سامبلومون نحسب انا الاشتقاق ديال اش، ديال هاد النتيجه هادي. هذا كيساوي هذا، دونك الاشتقاق ديال هذا كيساوي الاشتقاق ديال هذا. سي تري بيان. الوغ نمحيو نكملو. الى جينا دابا الاشتقاق ديال لو ارغيمون كوسيكونت ايبربوليك دو اكس، فهو اكزاكتومون الاشتقاق ديال الين ديال واحد على اكس زائد لو غاسين ديال واحد زائد اكس أس 2 أو كاري القيمة المطلقة د اكس. مزيان. الوغ نقدرو نحيدو هاد القيمة المطلقة حتى للتالي ونديروها. صافي، المهم اننا نحسبو الاشتقاق ديالها. دونك هاد اكس مع اكس نقدرو نوحدو المقام، مكاينش مشكل. ها هي. سي تري بيان. الوغ تبع معايا الاشتقاق. كنعرفو ان الاشتقاق ديال الين اف ديال شكون هو اف بريم على اف. سي سامبلوم اف بريم وهو الاشتقاق ديال هذا الدخل هذا، يعني غادي يعطينا الاشتقاق ديال واحد زائد لو غاسين ديال واحد زائد اكس او كاري، ياك، على اكس منساوهاش مقسومة على اش، على واحد زائد لو غاسين ديال واحد زائد اكس أس 2 على اكس. دونك هذا نقدرو نقلبوه، يعني غادي ترجع اكس مقسومة على واحد زائد لو غاسين ديال واحد زائد اكس او كاري عامل علاش على الاشتقاق ديال هذا. الا جينا الاشتقاق ديال هذا يعني الاشتقاق ديال الفوق هذا صفر، الاشتقاق ديال هذا وهو الاشتقاق ديال الوسط يعني جوج اكس مقسومة على جوج ديال لو غاسين ديال اش ديال واحد زائد اكس او كاري. دابا درنا الاشتقاق ديال الفوق، فاش غنضربوه في التحت في اكس ناقص الاشتقاق ديال التحت هو واحد فوا اش فوا الفوق، يعني واحد ناقص لو غاسين ديال واحد زائد اكس او كاري. سي تري بيان. دونك هادشي كامل مقسوم على اش، على اكس او كاري، اكس او كاري. سي تري بيان. هادشي كامل راه الاشتقاق ديال هاد الفوق، هذا درنا المقلوب ورجع بحال هكا. سي تري بيان. الوغ شحال كيساوي لنا؟ الوغ نحاولو نحسبو هذا اللي لداخل، يعني تعطينا اكس. هاد اكس تقدر تمشي مع هادي، غتبقى لنا غير اكس هنايا، يعني غتبقى لنا واحد على واحد زائد لو غاسين ديال واحد زائد اكس او كاري عامل على اش. مزيان. الوغ هاد اكس هذا غادي تضرب هاد جوج مع جوج غتمشي، ياك، دونك غادي يبقى لنا هنايا اكس. هاد اكس غتضرب هنايا، يعني تولي اكس او كاري على غاسين هاد اكس تقدر تضرب حتى هي هنايا، هي اكس واحد زائد اكس او كاري. دونك هادشي حسابات بساط ديال الاشتقاق وصافي. واحد ناقص اكس أس 2 على اكس. سي تري بيان. شنو درت؟ هاد اكس فرقتها تحت هادو. سي تري بيان. دونك هاد اكس او كاري تمشي مع هاد اكس. مزيان، يعني هاد اكس او كاري تمشي لنا مع هاد اكس. سي تري بيان. دونك نقدرو نوحدو المقام هنايا، يعني شنو تعطينا؟ تعطينا اكس غاسين ديال واحد زائد اكس أس 2. دونك هادي ضربناها في الغاسين، يعني هاد اكس هادي حتى هي غنضربوها في اكس، يعني تولي اكس أس 2. صافي، لان لتحت هنا اكس وحدنا المقام ناقص، هادي ضربناها في الغاسين، دونك هاد الفوق غنضربوها في الغاسين. واحد في هذا يعني تعطينا هادي الناقص ولا الزائد؟ هادي راه زائد. سي تري بيان، ركز معايا مزيان، راه زائد ماشي ناقص. مزيان، ناقص. دونك هادي في هادي يعني تعطيك غاسين ديال واحد زائد اكس أس 2. هاد الناقص الا فرقناه عاد تولي لنا الناقص هنا، هادي في هادي، دونك كتولي واحد زائد اكس أس 2، يعني الجذر غيمشي. سي تري بيان. ديال واحد على واحد زائد غاسين ديال واحد زائد اكس أس 2. الوغ شحال كتساوي لنا؟ دونك
نحاول نحسبو هادي. الا نشرنا هاد الناقص هذا غادي يولي ناقص هنا. دونك هاد الاو كاري غتمشي مع هاد الاو كاري. سي بيان. الا عملنا بالناقص، شوف الا عملت بالناقص يعطينا لا ميم شوز، هو هذا نتا هاد الاو كاري مشى مع هذا، هاد الناقص مع هاد الناقص الا عملناه غادي يولي زائد مع الزائد، ولكن نعملو كلشي بالناقص. سي تري بيان. هذا اكزاكتومون راه هو هذا. صافي. دونك هذا مشى مع هذا، يعني شنو بقى لنا؟ يعني بقات لنا نكتبو هاد الناقصة هي ناقص واحد على اش؟ على هذا، على اكس غاسين دو واحد زائد اكس او كاري. ما ننساوش واحد الحاجة، هاد اكس هذا اشنو قلنا؟ القيمة المطلقة، ما ننساوهاش، راه حيدناها في الأول. دونك حيث ان اكس خاصو يخالف شنو؟ الصفر ضروري. دونك هاهي سي تري بيان. حنا استنتجنا يعني ناقص واحد على القيمة المطلقة د اكس في الغاسين ديال واحد زائد اكس او كار. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكملة ديال الكور.